مرحبا بكم في ديكسيلو. اول حاجه في الفيديو هذه باش نشوفوا كيفاش نحلوا اكسل اون فوا انستالي. بعد ما نعملوا انستالاسيون شوفوا وين نجموا نلقاو اكسل وكيفاش نحلوه. دونك كان عملنا انستالاسيون، اول حاجه نجموا نلقاو اكسل على البيرو نتاعنا ديسكتوب، نلقاو راتورسي هوني. كان ما لقيناهش نجموا نمشيو للمنيو ديماري، ولا ننزلوا على البوطون ويندوز في الكلافي نتاعنا، ننزل على الويندوز. وهوني نجم نلقاها في لي زابليكاسيون اللي استعملناهم اخر مره، والا نجم نمشي نلوج في الاول ابس ونمشي للاو، حرف الاو نلقاه تحت الاو. كان ما لقيتوش هوني نجم نكتب اكسل ويعطيني لابليكاسيون ديريكتومون. اون فوا حليناه، اول ايكرون يجينا هو هذا. دونك الفيديو جاي نشوفوا بالديتاي شنو هو الايكرون هذا. ينجم يكون مش نفس الكيرون كيما عندكم، خاطر انتي ولا الفيرسيون تاع اكسل اللي تستعمل فيها. الفيديو جاي نشوفوا كيفاش نشوفوا الفيرسيون اللي نستعملوا فيها، وشنو هو لي زيليمون اللي يتكون منهم يتسمى هذا ستارت سكرين او السكرين يجينا من اكسل.